صباحك فل، صباحك عسل، صباحك قشطة. كل الناس اللي بتسألني انت يا حنون عملتي ايه في الزبدة اللي انت عملتيها اللي بتقولي مغشوش. انا جاية النهاردة عشان اقولك احنا عملنا ايه واقولك ايه الصح وايه الغلط، عشان يبقى فيه مصداقية في الكلام. ادي الزبدة اللي احنا عملناها اهي، والناس اللي اول مرة تشوف الفيديو، الزبدة دي احنا جبنا سمنة صناعي اللي هي السمنة العادية اللي بتتباع سايبة عند السوبر ماركت او عند السرجة او عند العطار. سمنة صناعي اهي، وضربناها في الكبة مع كيلو لبن، كيلو السمنة الصناعي، سمنة بقى روابي، سمنة كريستال، سمنة جنة، سمنة اي سمنة موجودة، السمنة الصناعي تمام. وضربناها في الكبة مع كيلو لبن، كل كيلو سمنة بياخد كيلو لبن، وانضربت كويس جدا لما بقت شكل الزبدة تماما. ولما بقت شكل الزبدة تماما هي دي اللي قلنا بيغشونا وبيبيعوها. طيب اي واحدة فيكم يا جماعة جابت الزبدة دي، او حتى ظروفها المادية مش سامحة وبتجيبها وهي عارفة انها بتعمل مشاكل في الشرايين ومعرفش ايه، طب هنعمل بيها ايه حنون؟ انا هقولك هتعملي بيها ايه. خلاص، وانا عن نفسي استخدمتها في ايه. حلو قوي. ادي اهي حطيناها في الكبة وعليها اللبن وضربناها لحد ما بقت زبدة. اهو يا حبايبي زي ما اتفقنا، الكيلو السمنة الصناعي امه 100 جنيه، واخد كيلو لبن من ابو 35 جنيه، ونضربه كويس جدا مع بعض لما ادوني نتيجة الزبدة. تمام. وطبعا بالراحة عليا في التعليقات، انا عاملة الفيديو مخصوص عشان الناس اللي بتشتريها بالغالي، هم ادولي 2 كيلو زبدة، اللي هو الكيلو بيتباع باكتر من 160 جنيه، هم تكلفتهم 130 جنيه، 135 جنيه، وهم بيتوزنوا عليكي بالشكل ده. انا مش بعلم حد الغش، انا بعلمك انت تاخدي بالك، وبعلمك كمان لو انت اتدبستي فيها تعملي ايه. يعني مش معقول واحدة جايبه لها ب 500 جنيه زبدة على انها فلاحي وهترميها بصراحة. اهي زي ما انت شايفة كده شكل الزبدة تما، وحطيت عليها مية متلجة بس عشان اعرف ان انا امسكها. خلاص امسكها واكورها بقى. انا عن نفسي عملت كور في الفيديو، وبعدين لما جه الشيف قال لي اعمليها صوابع زي بتاعه الشرقية كده الصغيرة دي، عملتها فعلا صوابع. بعد ما عملت كده وصورت بيها وخلصت رجعت عملتها صوابع وكيستها، كان تما شكلها شكل الزبدة اللي بتيجي من الشرقية او من اي بلد من بلاد حبايبنا اللي بلاد الخير دي. مش شرط يعني يكون دول اللي بيغشوا، لا انا بقول لكم شكلها، لان هي بتبقى الشكل شكلها بالظبط. بص يا ست الكل، اهي شبه الصوابع اللي بتشوفيها مع الناس اللي بيبيعوها او بتجيلك من خلال موقع اونلاين او صفحة على الفيسبوك. وبيبيعوها بالغالي على انها فلاحي نباتي، وهي ملهاش اي علاقة بالفلاحي البلدي. طيب بعد ما عملتها كده الشيف جه، ما كانش خد فكرة عنها خالص وقال لي ادوقها. قلت له خلاص دوقها، دوقها وشوف كده. انتوا متخيلين شيف ويدوقها ويقول لي حلوة؟ طبعا كمية الضرب مع اللبن خلت طعم السمنة طعم اللبن، وكيلو اللبن مليان قشطة ودسم، فشرب الزبدة قشطة ودسم السمنة وخلاها زبدة. عندك منها دي هات البضاعة كلها اللي عندك، هنكسب زبدة بلدي. هاتي كل البضاعة اللي عندك. طيب انا عملتها، تفتكروا هرميها؟ لا، قلت اسيحها، بس عشان اسيحها وتديني نتيجة حلوة وما تبقاش الضرر بنسبة 100%، جبت لها كيلو زبدة فلاحي من عندي من الفريزر. انا شارية زبدة من جروب كده، بس زبدة فلاحي اصلي، فحطيت كيلو مع المجموعة اللي انا عملتها دي، وبدأت ان انا اسيحها. سيحتها، شوفوا عاملة ازاي، كأنك بتسيحي زبدة فلاحي فعلا وحرفيا يعني. حطيت لها معلقة ملح صغيرة وبدأت ان انا اسيحها، بقت تفور زي فوران اللبن كده، فاضطريت ان انا انقلها على حلة اكبر شوية. نقلتها على حلة اكبر شوية وبدأت اقلب فيها لحد ما صفيت. مطلعة مرتة اهي، كمية مرتة كبيرة لان فيها بس كيلو لبن من عندي، ده غير الزبدة. فمطلعة مرتة ومطلعة سمنة ريحتها تحفة حرفيا، قعدتها وضربتها مع اللبن غيرت طعمها وريحتها خالص. هل فيها ضرر يا حنون؟ فيها بنسبة بسيطة. احنا عملنا بيها بسبوسة وكانت احلى بسبوسة، ريحة وطعم وتحفة بجد والله. الفكرة في ايه؟ الفكرة في ان الدهون دي ما بتسحش بحرارة الجسم وممكن ترسب في الشرايين.
فانا عشان اقلل ضررها ضفت عليها الزبدة فعلا حرفيا بلدي مع اللبن مع السمنة دي، ومدياني سمنة حلوة جدا. فالناس اللي اتدبست اعملي كده، والناس اللي ظروفها المادية هي مضطرة، وطبعا كلكم عارفين ناس كتيرة جدا بتشتري السمن النباتي، وإلا ما يبقالوش المبيعات دي كلها موجود في كل الإعلانات في كل حتة، يعني الناس بتستخدمه بس طعمه بيبقى مش حلو. فاحنا عشان نغير طعمه هنعمل فيه كده، وممكن ما نحطش زبدة، نحط لبن بس. يلا، بتمنى أكون رديت عليكم.